السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنشوفها ان شاء الله واحد الدرس جديد اللي هو الاتصال، لا كونتينيتي. هذا الدرس هذا كاين فيكم اللي سبق ليه شافوه بالنسبة للطلبة الجامعيين. بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية بكالوريا هذا الدرس أول مرة غادي نتعرفوا عليه. هو واحد الدرس اللي بسيط بزاف، ما كتقلش الأهمية ديالو على الأهمية ديال الدروس الأخرى اللي كاينة في مادة الرياضيات، ودرس اللي في المتناول ديال الجميع ان شاء الله. الوغ فاش كنقول اتصال دالة عددية ستادير continuité d'une fonction numérique، فاش كنسمعوا لو تيرم ديال اتصال راه اوتوماتيكمون كنعرف هادشي علاش كيهضر. الاتصال شي حاجه متصله، يعني شي حاجه ما متقطعاش، شي حاجه يعني كونتينيو مستمره. سي بون. باش نفهموا اكثر الاتصال غادي نخدموا بواحد ليكزومبل بسيط، دوال مرسومه عندنا في المنحنى، وغادي نديروا لها واحد القراءه مبيانيه يعني بالعين المجرده، وغادي نتعرفوا على مفهوم الاتصال. ولكن اول حاجه نبغي ناكد عليها هو انه في الاتصال عندنا جوج ديال الحالات. غادي نشوفوا الحاله الاولى واللي هي الاتصال في نقطه continuité en un point، وغنشوفوا ابخي ان شاء الله في الفيديو المجال اتصال على مجال يعني continuité sur intervalle. دابا حنا غادي نشوفوا الاتصال في نقطه فقط. خذوا معايا هذا لو روبير هذا، يعني هذا المعلم هذا اللي ممثلين فيه جوج ديال لي فونكسيون. داكوغ، كاينين هنا جوج لي كورب ديال جوج لي فونكسيون. كاين هاد لا كورب لي بلو، هاد المنحنى بالازرق ديال الداله سميتها اف. كاينه واحد الداله سميتها اف عندها شي صيغه ديالها ما عرفناش كي دايره، ما كتهمناش. اللي كيهمني هو المنحنى ديالها. سي بون. بيان سور معرفه في هاد لابارتي هادي، معرفه في واحد المجال نسموه حنايا اي. وكاينه عندي كذلك واحد الداله واحده اخرى سميتها جي، ها هي لا كورب دو جي بالاحمر، كذلك حتى هي عندها واحد المجال التعريفي الى اخره. حنا ما مهتمينش بداك الشيء. الوغ هنايا بالعين المجرده راه كيبان لينا شكون هي لا فونكسيون اللي راها متصله ما مقطعاش، وشكون هي لا فونكسيون اللي راها نون كونتينيو يعني غير متصله. بلا شك انا كيبان ليا باللي ها مثلا هاد لا كورب ديال اف راه ما مقطعش في هاد البلاصه هادي، في هاد الانترفال اللي عندي هنايا ما مقطعش. ممكن يكون في بلاصه اخرى مي ما كيهمنيش، كنركز انا غير على هاد البلاصه اللي عندي هنايا. علاش بالضبط على هاد البلاصه؟ حيت حنا كنهضروا على كونتينيتي اون ان بوين، الاتصال في نقطه، والنقطه اللي كنهضر عليها هي هاد العدد اكس زيرو. ملي كنقول اكس زيرو راه شي عدد ثابت في المحور ديال اكس، يقدر يكون 2 3 4 15 ما كيهمنيش، المهم واحد العدد اكس زيرو. الوغ شوفوا معايا دابا هاد اكس زيرو الا بغيت نقلب ليه على الصوره ديالو بالداله اف. دابا نساو معايا الاتصال، نسى كلشي، دابا غير شي حاجه اللي هي بيزيك. اكس زيرو بغيت ليماج ديالو بالداله اف، الصوره ديال اكس زيرو بالداله اف. هادشي كاملين كنعرفوا نديروه توت سامبلومون. كندير واحد الاسقاط بروجيكسيون اورتوغونال، دونك اسقاط عمودي من هاد الاكس زيرو. دونك هنا ما درتهاش بمسطره، تقدر ما تكونش يعني مضبوطه، مي بون البرانسيپ كيبقى هو نيت. كندير اسقاط عمودي حتى كنتوشي المنحنى، البلاصه فين كنتوشي المنحنى كندير عاوتاني واحد الاسقاط عمودي على لاكس ديال لي زيغريك. دونك غادي نجي لهنايا، كنت نتمنى تكون هي هذيك مقبوله. الوغ البلاصه فين توشيت انا ايكغيك، هاد لو بوين هذا راه هو اللي كيتسمى اف دو اكس زيرو، سيتادير الصوره ديال اكس بالداله اف، هو هاد اف دو اكس زيرو. تفهمنا؟ سي بيان. الا جيت دابا قلت لكم عطوني الصوره ديال اكس زيرو بالداله جي، ماشي بالداله اف، بالداله جي يعني بلا كورب الحمراء، لا ميم شوز. غادي نديروا اسقاط عمودي من المحور، من واحد المحور دايز من اكس زيرو، غادي يبقى غادي حتى يتوشي ليا المنحنى ديال جي. دونك هنا غادي نلقاو بلي كيتوشيه في هذه البلاصه هذه. ملي غادي ندير الاسقاط كذلك غيعطيني واحد العدد كاين هنايا، غنسموه جي دو اكس زيرو، الصوره ديال اكس زيرو بالداله جي. سي بون. دونك هادو غير باش تفهموا شنو هو هذا الشيء، حيت كاينين في بعض الكتب او في بعض المراجع كتلقاو هذا المنحنى مرسوم، كاين اللي ما كيعرفش شنو هي هذه وشنو هي هذه، ما عرفنا. المهم حنا دابا نضبطوا كل حاجه بوحدها. مزيان. دابا حنا كنعرفوا بالعين المجرده باللي الداله اف راها متصله في اكس زيرو. علاش؟ حيت راه كنشوفوا فيها فعلا متصله ما مقطعش في اكس زيرو، وكنعرفوا باللي فعلا الداله جي راه ما متصلاش في اكس زيرو. علاش؟ حيت كنشوفوا فيها في اكس زيرو ها هي مقطعه هنايا. ولكن دابا حنايا في الرياضيات فاش كنجاوبوا على التمارين كنعتمدوا على الاجابه الحسابيه ولا لا ريبونس الجبريك. دونك هنا كيخصني نبرهن عليها حسابيا. شوفوا معايا دابا كيفاش نبرهنوا باللي اكس هاد الداله اف متصله في اكس زيرو. باش تكون واحد الداله متصله في شي عدد اكس زيرو، باش تكون هاد الداله اف متصله باكس زيرو، كيخصني كيف ما كنت كنقرب الاكس زيرو كنت جايو من هنا او لا من هنا، يعني جايه من اليمين او لا من اليسار. دابا خذ معايا اي اكس اخر من غير هاد اكس زيرو، شي اكس كيلعب هنايا،
الا كان هذاك الاكس اللي كيلعب لهنايا سوا جاي الاكس من اليمين او لا جاي ليه من اليسار، كي غتكون الصوره ديال داك الاكس اللي غيجي الاكس زيرو من اليمين ولا من اليسار، كي غتكون الصوره ديالو. تخيل معايا دابا الا اكس شي اكس جاي الاكس زيرو من هنا من اليمين، حنا نعتبروا غير من اليمين، جاي ليه من يعني جاي وكيقرب ليه، ها هو مثلا وصل هنا، ها الصوره ديالته ضربات هنا، دونك ليماج ديالو غتكون هنا. الا زاد قرب ليه مازال مثلا هنايا، غادي ندير البروجيكسيون غتعطيني هنا وغتعطيني هنا. الوغ شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ باللي كل ما اكس كيقرب الاكس زيرو كل ما الصوره ديالو كتقرب للصوره ديال اكس زيرو. لاحظتوا معايا؟ نفس الشيء الا جينا من العكس يعني من اليسار، كل ما شي اكس كيقرب الاكس زيرو من اليسار راه غادي نلاحظ باللي الصوره ديالو حتى هي غتقرب ليا الاف ديال اكس زيرو. لو شوف معايا مثلا لو وصلت انا هنايا الصوره ديالو ها هي، الا زيد قربت مازال الاكس زيرو من اليسار اكثر، دونك الصوره ديالو ها هي هنا. الوغ كنلاحظ باللي كل ما اكس كيقرب لشي اكس زيرو راه الصوره ديالو كتقرب للصوره ديال اكس زيرو. علاش؟ حيت الداله متصله بيان سور فهداك لو بوين اكس زيرو. اجيو دابا نطبقوا هذا الشيء على لا فونكسيون جي، نشوفوا واش هاد القضيه عندي ولا لا. الوغ شوف، خذ شي اكس كيقرب لاكس زيرو من اليمين باغ اكزومبل من هنا، ها هو كيقرب ليه مثلا، ها هو وصل هنا. شحال هي ليماج ديالو؟ سير الاسقاط اللي جاي عطاتني ليماج هنا، زاد قرب ليه مازال حتى لهنا. شحال هي ليماج ديالو؟ دونك غيعطيني شي عدد هنا. دونك دائما كنبقى بعيد على جي دو اكس زيرو، بعيد عليها ماشي بحال هادي. الا جاي ليه من اليسار، دابا حنا شفنا من اليمين، نشوف دابا من اليسار مثلا. الا جاي الاكس زيرو من اليسار مثلا هنايا، غادي ندير الاسقاط على جي، غتعطيني هادي هنا بعيد عاوتاني على جي دو اكس زيرو. سي بون. دونك هنايا شنو كنلاحظ؟ باللي الداله فاش كتكون متصله، مني اي اكس كيقرب لاكس زيرو راه الصوره ديالته كتقرب للصوره ديال اكس زيرو. ولكن فاش كتكون الداله ما متصلاش، كنلاحظ باللي اذا كان اكس كيقرب لاكس زيرو راه الصوره ديالتها ما كتقربش للصوره ديال اكس زيرو بديك لا فونكسيون اللي ما متصلاش. الوغ هنا نقدروا نديروا دي رومارك، داكوغ، نديروا دي رومارك. Donc, la remarque l'oula, donc qui concerne la fonction f de x, donc on dit là non, la fonction f est continue sur x0, car علاش لا فونكسيون اف كونتيني في اكس زيرو؟ حيت توت سامبلومون مني اكس كيقرب لاكس زيرو الصوره ديالته هي نيت الصوره ديال اكس زيرو. كيفاش كنكتبوا هذه؟ شنو هو المعنى في الرياضيات ديال اكس كيقرب من اكس زيرو؟ سي توت سامبلومون لا ليميت. دونك كار لا ليميت كون اكس طون فيغ يعني يؤول الى اكس زيرو ديالاش؟ ديال اف دو اكس راه هي نيت اف دو اكس زيرو. هاد الشيء علاش هادي الي كونتينيو. D'abord pour la fonction g, donc on va écrire la fonction g n'est pas continue en x0 car علاش؟ حيت لا ليميت، حيت مني x كيقرب ل x0 الصوره ديالته ما كتقربش للصوره ديال x0. دونك كار لا ليميت كون x طون فيغ x0 ديال g دو x تخالف g ديال x0 tout simplement. سي بون. دونك هادو جوست دو ريمارك خديناهم من هاد لاكتيفيتي الاولانيه، ودابا نقدروا نحطوا اون ديفينيسيون ديال la continuité. Alors, je mets une définition déjà مكتوبة. Donc, غادي نقول soit f une fonction définie sur i avec ou la virgule et x0 appartient à i. عندي f واحد الدالة معرفة في واحد المجال i, peu importe. Alors on dit que f est continue
en x0 سي، دابا ركزوا معايا مزيان داكوغ. امتى كتكون شي داله متصله في شي عدد x0؟ امتى؟ مني كتكون عندي، دونك غنكتبها بلو روج القاعده، si la limite quand x tend vers x0 ديال هذيك لا فونكسيون f de x كتعطيني هي نيت f de x0، c'est-à-dire هي نيت الصوره ديال x0، وهذه هي القاعده ou bien la définition ديال la continuité en un point الاتصال في نقطه. دونك من بعد ما شفنا القاعده غندوزو نطبقوا هذا الشيء بلا شك على امثله حيه باش نعرفوا كيفاش كيكون هذا الشيء في الواقع ونتمكنوا من هاد لا نوسيون مزيان ان شاء الله. دونك نشوفوا لي زيكزامبل. عندي هنايا جوج ديال لي فونكسيون داكوغ كي سون ديفيني بار دو بارتي. هكا غادي تبقاو تشوفوا بزاف لي فونكسيون الدوال على هذا الشكل في الدرس ديال الاتصال. غتلقاو داله ماشي عندها غير صيغه وحده، ممكن صيغه زائد واحد الصوره ديال واحد العنصر كيعطوها لك، ممكن داله عندها جوج صيغ الى اخره. هذا الشيء غنشوفوه ان شاء الله في الامثله. الوغ شنو قالوا لنا؟ étudier la continuité des fonctions suivantes dans le point x0 ولا sur le point x0. درس الاتصال ديال هاد الدوال في العدد x0. كل داله يعني كل حاله عندها x0 ديالها. الوغ غادي نبدا بالاول. اولا نحط بعدا لا فونكسيون اللي عندي. لا فونكسيون اللي عندي f de x égale donc x moins 2 sur racine x moins racine 2 وعندي f ديال جوج كتساوي جوج زائد جوج. مزيان. الصيغه الاولى si x différent de 2 و bien sûr عندي x0 راه هو جوج، يعني غندرس الاتصال في جوج. مزيان. دابا باش تكون داله، هاد الداله هادي تكون متصله، اشنو كيخص يكون؟ كيخص لا ليميت مني اكس كيقول لجوج ديالاش ديال اف دو اكس تكون كتساوي ليا شنو؟ تكون كتساوي اف ديال جوج. كتطبق غير القاعده تو سامبلومون. باش تكون واحد الداله متصله في شي عدد خاص لا ليميت عند داك العدد تكون كتساوي الصوره ديال داك العدد. باش تكون اف متصله في جوج خاص لا ليميت عند جوج تكون كتساوي الصوره ديال جوج تو سامبلومون. يعني تكون كتساوي شكون هي الصوره ديال جوج؟ راه هي جوج جذر جوج. داكشي علاش عطاوها لينا هنا جوج جذر جوج. بارفوا كيخصك انت تحسبها، بارفوا كتكون دوني بحال مثلا في هذا لو كا الي دوني. الوغ شنو كيخصني دابا نبين؟ نبين باللي هاد النهايه هادي كتساوي ليا جوج جذر جوج. لقيتها كتساويها راه لا فونكسيون اي كونتينيو، لقيتها ما كتساويهاش لا فونكسيون ني با كونتينيو ولا كنقولوها ديسكونتينيو. الوغ شنو كيخصني دابا نحسب؟ لا ليميت x tend vers 2 ديال f de x، c'est-à-dire la limite x tend vers 2 ديال هادي x moins 2 جذر x ناقص جذر جوج كتساوي. بطبيعة الحال هذه حساب ديال النهاية، بلا شك غادي تكونوا شفتوا لا فيديو اللي شرحت فيها حساب النهايات بالتفصيل. بالنسبة اللي باقي ما شافهاش او اللي بغى يعاود يشوفها غادي تلقاوها في اللين ديالها في لا ديسكريبسيون تحت ديال هذه لا فيديو. ضروري تكونوا شفتوا ديك لا فيديو باش تعرفوا كيفاش كتعاملوا مع النهايات. دونك كاي نهاية دائما كنديروا التعويض المباشر هو الاول باش كنحسبوا. مثلا هنا عوضت مباشرة تعطيني جوج ناقص جوج اللي هي صفر في المقام في البسط بلوتو على جذر جوج ناقص جذر جوج اللي هي صفر في البسط في المقام. صفر على صفر كتعطيني شكل غير محدد. بيان سور كنكتبوها حنايا كنقولوا لو كالكول ديريكت نو دون اون فورم انديتيرميني. عاد كندوز نقلب على شي طريقه. دابا بيني وبينكم هاد النهايه كتعطيني شكل غير محدد صفر على صفر. اش من طريقه نستخدم باش نحيد هذا الشكل غير محدد؟ واش ندير التعميل، واش ندير الضرب في المرافق، واش ندير طريقه اخرى؟ شنو غندير؟ بيان سور هنا باين ليا غادي نضرب في المرافق. علاش؟ كاين لانديس الاول عندي البسط وعندي المقام، اللانديس الثاني هو داك المقام فيه الجذر وفيه عنصرين، دونك غالبا غتخدم ليا هذه بالمرافق ونجربوا. الوغ كتساوي لا ليميت اكس كتقول لجوج ديال، قلنا غنضربوا في المرافق. المرافق ديال شكون؟ ديال هذا اللي لتحت، دونك هو جذر اكس ناقص جذر جوج. هذه هي اللي كاينه في المرافق ديالها. غادي نكتبوا بلون اخر اللي هو جذر اكس زائد جذر جوج. الفوق شنو كان عندي؟ كانت عندي اكس ناقص جوج غتولي عامل شنو؟ داكشي اللي زدتو لتحت كنزيدو الفوق، ما نزيدش حاجه لتحت بلا ما نزيدها الفوق. دونك جذر اكس زائد جذر جوج هذا هو اللي زد كتساوي لا ليميت اكس طون فيغ جوج ديال. دابا نقادو هذا الحساب. البسط ما عندك ما تقاد فيه، غيبقى كيف ما هو اكس ناقص جوج عامل لو اكس او بليتو غاسين اكس زائد لا غاسين ديال 2.
هذه باش كتفكرنا بمتطابقه هامه. اصلا هذا هو الهدف من اننا كنديروا الضرب في المرافق، هو باش نلقاو واحد ليدونتيتي ريماركابل، يعني نلقاو واحد المتطابقه هامه. ا ناقص ب عامل ل ا زائد ب هي شنو؟ هي ا اس 2 ناقص ب اس 2. شكون هو ا؟ هو هاد جذر اكس، الا درت له اس 2 غيولي غير اكس. شكون هو ب؟ هو جذر جوج، الا درت له اس 2 غادي يولي غير جوج، وبيان سور كاين هنا ناقص، حيت هكا دايره القاعده. مزيان. ابخي شنو غندير؟ شوفوا معايا هنا مزيان، كنلاحظ باللي اون بو ريدوير هاد اكس موان 2، نقدر نختزلها. غتعطيني لا ليميت اكس طون فيغ 2 كتمشي هادي مع هادي، غتبقى لي غير جذر اكس زائد جذر جوج. مزيان. دابا واش باقي شي حساب اخر نقدروا نديروه؟ لا. دونك كتجي المرحله ديال التعويض. الوغ ملي غادي نعوض غادي تعطيني شنو؟ جذر عوض اكس بجوج توت سامبلومون، جذر جوج زائد جذر جوج. شحال هي جذر زوج زائد جذر جوج؟ عفوا جذر جوج زائد جذر جوج هي جوج ديال جذر جوج، اكس زائد اكس هي 2 اكس، دونك راسين 2 بلس راسين 2 ايكال 2 راسين 2. الوغ شوف معايا فعلا لا ليميت من اكس كيقول جوج راه هي نيت جوج جذر جوج. الوغ ولا بار كونسيكونس ولا بار سويت، المهم نتوما كتكتبوا ليكسبرسيون اللي بانت لكم مزيانه. الوغ اف اي كونتينيو اون 2 tout simplement ولا اون اكس 0 ايكال ا 2. دونك هنا الداله متصله في جوج، حيت حققت لنا القاعده ديال الاتصال في نقطه. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا المثال. ندوز للمثال الثاني اللي عندي هنا. تو دابور جو دوا نمسح هذا لو طابلو. بيان سور نتوما تقدروا توقفوا لا فيديو ديروا بوز وتاناليزيو لا كوريكسيون اللي درت. الوغ دونك لو دوزيام اكزومبل اللي عندي هنايا ثانيا عندي اون فونكسيون حتى هي ديفيني بار دو بارتي اف دو اكس ايغال اكس كاري موان 6x بلس 5 على x موان 1 si x ديفيرونت دو 1. وعندي كذلك اف ديال واحد كتساوي ناقص 3. بطبيعة الحال اكس 0 هي اللي عطينا هنا هي واحد. مزيان. دونك لا ميم شوز خصني ندرس الاتصال ديال هاد الداله اف في العدد واحد. باش تكون هاد الداله اف متصله في واحد اش كيخصني؟ كيخصني نلقى بلي لا ليميت من اكس كيقول لواحد لذاك ديما عندك اكس 0 ديال شنو؟ ديال اف دو اكس راه كتساوي ليا لا ليميت او بلوتو كتساوي اف ديال واحد نيت. الليميت ديال اكس كتقول لواحد ديال اف خاصها تساوي ليا نيت هي اف ديال واحد، يعني خاصها تساوي ليا ناقص 3. علاش؟ حيت راه عطاونا بلي اف واحد هي ناقص 3. كنعاود نقول لكم بلي في بعض التمارين ما كيعطيكش اف ديال واحد، كيخصك انت تحسبها. داكوغ؟ كتكون عندك الصيغه وكتحسب كتعوض الصوره. باغفوا كيعطوها، في اغلب الحالات كيعطوها. سي بون. الوغ دابا نحسبوا لا ليميت من اكس كيقول لواحد ديال اف دو اكس. نحسب هذه باش نلقاها واش كتساوي هذه ولا لا. هي لا ليميت من اكس كيقول لواحد ديال شكون؟ ديال هذه اللي عندي هنا، حيت هذه هي اف دو اكس. اكس كاري موان 6x بلس 5 سور اكس موان 1. مزيان. غنديرو عاوتاني التعويض المباشر نشوف واش غنلقاو النتيجه مباشره، سينو غيخصنا نشوفوا شي طريقه واحده اخرى اللي نحلوا بها هذه النهايه. الوغ عوض ليا بواحد، واحد اس 2 هي واحد ناقص 6، واحد ناقص 6 هي ناقص 5 زائد 5 هي صفر. ها صفر في البسط على واحد ناقص واحد اللي هي صفر، صفر على صفر في شكل غير محدد. الوغ شنو غادي نديرو؟ بطبيعه الحال بالنسبه للكلام ديال الثانيه بكالوريا هذه شنو نقدروا باش من طريقه نقدروا نخدموها، نقدروا نعملوا هذا التعبير هذا الحدوديه من الدرجه الثانيه اللي عندنا الفوق نعملوها. بطبيعه الحال تقدروا ديروا بزاف ديال الطرق ديال التعميم، مثلا الدلتا تلقاو الجذرين ديالها وتعملوها وتختزلوا. حنا غادي نديروا طريقه سريعه بالنسبه للطلبه. دونك مثلا لا ميثود لوبيتال اللي كنت عطيتكم في لا فيديو بريزيدونت كتساوي لا ليميت. شنو كتقول لنا لا ميثود لوبيتال؟ كتقول لك دير الاشتقاق البسط على الاشتقاق المقام. دونك اكس كاري موان 6x بلس 5 بريم سور اكس موان 1 بريم كتساوي لا ليميت من اكس طون فيغ 1. البريم ديال هذه شحال هي؟ هي جوج اكس ناقص 6 على البريم ديال هذا شحال هو؟ هو واحد. صافي شي حاجه على واحد، يعني ديك الحاجه نيت سا سيغ غيان اننا نكتبوا على واحد. ابخي شنو كندير؟ كنعوض. يلا عوضوا معايا دابا. جوج
في واحد هي جوج ناقص 6 جوج ناقص 6 هي ناقص 4 ناقص 4. انا شحال كان خصني نلقى؟ كان خصني نلقى ناقص 3. دونك انا لقيت شي عدد كيخالف ناقص 3. الوغ شنو كنستنتج؟ واش الداله متصله في العدد واحد؟ نو ني با كونتينيو في لو بوين 1. الوغ f n'est pas continu en 1 tout simplement. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد جوج ديال الامثله اللي شفنا فيهم الاتصال في نقطه، حيت غنزيدوا دابا نتعمقوا شويه اكثر ونشوفوا الاتصال على اليمين وعلى اليسار ديال شي نقطه معينه. اذا فاش عرفنا المفهوم ديال الاتصال وفاش قلنا باللي اكس كيقرب من شي اكس زيرو، يعني لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس زيرو، هذاك اكس كيقرب لاكس زيرو راه فيها جوج الحالات، حيت فاش كنقول اكس كيقرب لاكس زيرو كيطرح تساؤل واش كيقرب ليه من اليمين او لا كيقرب ليه من اليسار. سي بون. دونك داكشي علاش غادي نشوفوا حتى حنا الاتصال على جوج الحالات، كاين الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. دونك كيف ما كتشوفوا لا كونتينيتي ا دروات اي ا غوش. قبل ما ندوز للقواعد لابد نعطي واحد التوضيح بسيط على لو فوازين، يعني فاش كنقول اكس كيقرب لشي عدد من اليمين او من اليسار، حيت كاين اللي باقي عنده فيها مشكل، مع العلم انها بسيطه جدا. خذوا معايا واحد لاكس، واحد المحور، عندي هنايا اكس داكور، دونك سميه اكس زيرو، شي عدد اكس زيرو، فهمنا؟ شي عدد اكس زيرو. بيان سور يقدر يكون مثلا جوج، تقدر تكون هاد اكس زيرو هي جوج، يعني هنا شنو غيكون؟ غيكون واحد وهنا غادي تكون ثلاثة. حنا اكس زيرو ديالنا هو جوج، هذا غير مثال للتوضيح. ملي كنقول لك راه كاين اكس كيلعب هنايا، اكس كيلعب في هذا الشيء كامل داكور، دونك اكس كيلعب في هذه البارتي كامله. ملي كنقول اكس كيقرب لاكس زيرو عنده جوج ديال لي كا، يا اما غيقرب ليه من اليمين يا اما غيقرب ليه من اليسار. سي بون. الوغ فاش كنقول اكس كيقرب لاكس زيرو من اليمين، دابا فهموا معايا مزيان، الا فهمتوا هذه القضيه غتفيدكم بزاف ديال الحوايج ماشي غير في الاتصال. ملي كنقول اكس كيقرب لاكس زيرو من اليمين، واش كياخذ قيم اللي هي كبر من اكس زيرو ولا قيم اللي هي صغر من الاكس زيرو؟ لوجيكمون شوف معايا هنايا، انا كنجي لاكس زيرو من اليمين، واش انا جاي وكناخذ قيم اللي كبر منه ولا صغر منه؟ بطبيعه الحال كناخذ كبر منه. مثلا انا في 4 جاي كنقرب لاكس زيرو غندوز على 3، دائما كبر منه حتى نوصلو هو، ما عمرني غنزل تحت منه، غادي نوصلو هو. سي بون. داكشي علاش فاش كنقول لا ليميت على اليمين هي اكس طون فيغ اكس زيرو، وكنوضح كنقول اكس اكبر من اكس زيرو. هاد الكتابه شنو كتعني؟ كتعني باللي النهايه مني كيقول اكس لاكس زيرو مزيان، ولكن منين بلاصه كيقول ليه من اليمين، باش عرفت اليمين حيت اكس اكبر من اكس زيرو، زعما كياخذ قيم اللي هي اكبر من اكس زيرو. نشوفوا لو كا الثاني هو فاش كيقول ليه من اليسار، فاش انا كنجي لاكس زيرو من هنا. دونك فاش كنجي لاكس زيرو من اليسار راه باين واش انا كنجيو كناخذ قيم اللي هما اصغر من اكس زيرو. دونك انا هنا غادي نكتب باللي لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس زيرو تيل كو اكس اصغر من اكس زيرو. هاد الكتابه شنو كتعني؟ كتعني النهايه مني اكس كيقرب لاكس زيرو، ولكن اكس راه كيبقى ديما تحت اكس زيرو، صغر منه، يعني هي على اليسار وهذه على اليمين. بطبيعه الحال نقدروا نلقاوها بشكل اخر، مثلا النهايه على اليسار غنوليو نشوفوا لا ليميت اكس طون فيغ اكس زيرو موان. هاد الكتبه راه هي نيت هاد الكتبه، غير هو في الامتحانات الوطنيه مثلا ديال السنه الثانيه بكالوريا كيخدموا بهذه، ولكن في بعض الامتحانات مثلا ما وراء البكالوريا غادي نقدروا نتصادفوا مع هذه ولا حتى في الفروض. لا ميم شوز بالنسبه لهذه في النهايه على اليمين راه نقدروا نكتبوها على شكل لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس زيرو بلس. سي بون. ملي كنشوف بلس كنعرف باللي راه جاي ليها من اليمين قيم اللي اكبر من اكس زيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التوضيح هذا اللي بسيط. نرجع دابا للنهايات بلوتو الاتصال à droite et à gauche. Toujours soit f une fonction définie sur i avec x x0 appartient à i لواحد الانترفال معروفه فيه الداله f. كنقولوا باللي f est continu à droite du x0 امتى؟ دابا حنا شفنا امتى كتكون f متصله في نقطه، دابا امتى كتكون f متصله على اليمين في شي نقطه؟ مني كتكون لا ليميت كون x طون فيغ x0 تيل كو x كبر من x0، يعني النهايه على اليمين ديال f دو x هي نيت f دو x0. وفاش كتكون متصله على اليسار امتى؟ مني كتكون النهايه على اليسار راه هي نيت اف دو اكس زيرو. دونك شي حاجه اللي بسيطه بزاف وغادي تبان لنا بسيطه اكثر منين نخدموا ان اكزومبل.
الوغ برونو هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا، واحد ليكزومبل اللي سامبل ساهل بزاف غير باش نفهموا القاعده ديال الاتصال على اليمين وعلى اليسار. عندي قال لك هنايا ايتودي لا كونتينيتي دو اف ا دغوات دو 1، ودرس الاتصال ديال هاد الداله اف هادي على اليمين ديال واحد. الوغ اول حاجه نعطيكم واحد بحال قلتي واحد اون ميثود باش تبقاو تخدموا هاد النوع من التمارين. ديما فاش تحط لك تمارين بحال هاد الشكل، حط هو الاول بعدا قول انت شنو خصني نحسب، وفي نفس الوقت شنو خصني نلقى. الا عرفتي انت شنو خصك تحسب وعرفتي شنو خصك تلقى، راه ساهل باش انك تربط بيناتهم. ولكن الا بديتي انت غير خدام وما عرفتيش فين غادي توصل، او لا ما عرفتيش باش تبداو وغير كتشوف في الورقه، راه ما يمكنش يتحل التمرين غير بوحدو. الوغ هنايا باش تكون هاد الداله هادي، هاد الداله تكون متصله على اليمين في واحد ادغوات دو 1، اش كيخص يكون؟ كيخصني نحسب لا ليميت من اكس كيقول الواحد فين، على اليمين ولا على اليسار؟ على اليمين حيت ادغوات، دونك واحد بلس ديال اف دو اكس. اش كيخصني نلقاها كتساوي؟ دابا هادشي اللي خصني نحسب. اشنو خصني نلقى؟ خصني نلقاها كتساوي ديال اف ديال واحد. مزيان، هادو غنقسمهم، غنجي نحسب كل وحده بوحديتها. علاش؟ حيت في هاد لوكا ما عطاونيش شحال هي اف د واحد، ما عطاوهاش ليا هنا، عطاوني جوج ديال الصيغ كل وحده في اش من انترفال. الوغ شنو غادي ندير؟ غنجي اول حاجه نحسب اف ديال واحد. هنا السؤال اللي غيتطرح، باش من صيغه غنحسب انايا اف ديال واحد؟ عندي جوج ديال الصيغ، نقدر نحسبها بهذه ونقدر نحسبها بهذه. باش من وحده فيهم غادي نحسبوها؟ بيان سور شوف هنايا نورمالمون كتكون اف دو اكس في بلاصه اكس جا واحد، يعني بحال قلنا اف ديال اكس كيساوي واحد. انت كتمشي لهاد جوج صيغ، شوف لي زانترفال فين هو الانترفال اللي فيه واحد، اللي كاين تما واحد. واش هاد الانترفال الاول ديال هاد الصيغه الاولى واش كاين واحد هنا ولا لا؟ ماشي واش كيبان لك، لا راه هو بيان سور مكتوب، ولكن واش انكلو تما واحد؟ لا. علاش؟ حيت المجال مفتوح. فاش كيكون المجال مفتوح يعني داك العنصر اللي هنا راه ما كاينش، ما كينتميش لذاك المجال. شوف لي دابا المجال الثاني، واش كاين واحد هنايا؟ بيان سور كاين. علاش؟ حيت هو واحد مجال مغلوق، دونك واحد كاين هنا. يعني الا بغيت نحسب الصوره ديال واحد غنحسبها بهذه الثانيه هذه، دونك غادي ندير كتساوي جذر واحد اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. دونك ها اف ديال واحد راه هي واحد. من بعد شنو غنجي نحسب؟ غنحسب لا ليميت مني اكس كتقول لواحد بلس ديال اف دو اكس كتساوي نفس الشيء عاوتاني. فاش غنبغي نحسب لا ليميت غنطرح تساؤل مع راسي، باش من صيغه غادي نخدم؟ واش نخدم بالصيغه الاولى او لا غنخدم بالصيغه الثانيه؟ باش غادي نعرف تو سامبلومون غير من هنا. شوفوا معايا اكس كيقول لواحد، ولكن منين كيقول ليه؟ واش من شي حاجه اللي كبر من واحد يعني على اليمين، او لا شي حاجه اللي صغر من واحد يعني على اليسار؟ بيان سور واحد بلس راه شي حاجه كبر من واحد يعني واحد على اليمين. شوف لي المجال هنايا فين بلاصه كاين الاعداد اللي هما كبر من واحد، واش في هذا المجال اللي لتحت او لا في هذا المجال اللي هنا؟ بطبيعه الحال في المجال اللي الفوق، لان فيه واحد جوج، فيه قيم اللي هي اكبر من واحد، دونك غنخدم بالصيغه اللي الفوق. دونك كتساوي لا ليميت مني اكس كيقول لواحد بلس ديالاش ديال هذه اللي عندي هنايا ديال جذر جوج ناقص اكس كتساوي، وكنعوض اكس كتعوضو بواحد، دونك الجذر ديال جوج ناقص واحد اللي هي جذر اللي هي واحد اللي هي تو سامبلومون واحد. الوغ شوف معايا، حسبت الصوره ديال واحد لقيتها واحد، حسبت لا ليميت ديال واحد بلس لقيتها حتى هي واحد. اش كنستنتج؟ تحققت لي هذه القاعده. الوغ اف اي continue à droite de 1. وهانتوما كتسماو جاوبتيو على هاد لا كيسيون. دونك ندوز لواحد ليكزومبل اخر باش نتمكنوا من هاد الامور مزيان. Alors le deuxième exemple اللي عندنا هنايا شبيه بالاكزومبل اللي قبل، étudier la continuité de f à gauche de 1 ديال واحد الداله وحده اخرى بغينا ندرسوا الاتصال ديالها على اليسار ديال واحد. الوغ نفس لا ميثود اللي غنخدموا بها، اول حاجه كنحط داكشي اللي خصني نبين. دونك بيان سور كيخصني نبين باللي لا ليميت مني اكس كتقول لواحد، اش من واحد في الوحدات؟ واحد موان. علاش موان؟ حيت على اليسار، هادشي وضحناه قبيله، ديال اف دو اكس كتساوي نيت اف ديال واحد. ديما داك العدد اللي كنقلبوا عليه الاتصال عليه اللي كتساوي شحال؟ شحال هي اف د واحد اللي دوني في هذا ليكزارسيس؟ هي 3 على 2. يعني خصني نلقى هاد المتساويه هادي، خصني نلقاها. داكوغ. الوغ غادي نجي نحسب لا ليميت مني اكس كيقول لواحد موان ديال اف دو اكس هي لا ليميت مني اكس كيقول لواحد موان ديال
ديال شكون؟ دابا عاوتاني عندي جوج الصيغ هنايا، خصني وحده فيهم اللي غنخدم بها وماشي عندي الحق نختار باي وحده. اكس كيقول لواحد موان يعني اوتوماتيكمون واحد على اليسار، يعني واش كياخذ قيم اللي كبر من واحد ولا قيم اللي صغر من واحد؟ باينه قيم صغر من واحد. غنجي لي زانترفال اللي عندنا، هاد المجالات اللي كيعطوهم لكم هنايا كتشوف فينا هو المجال اللي فيه قيم اللي هما اصغر من واحد. دونك بيان سور هاد المجال الاول اللي الفوق، دونك وغادي ناخذ الصيغه الاولى اللي الفوق ديال اكس بلس 1 كتساوي. دونك دابا غادي نعوض تو سامبلومون واحد، عوض هنايا واحد، دونك ملي كنعوض كتمشي هاد الاشاره اللي درنا الفوق هذه غير للتوضيح وصافي. واحد زائد واحد هي جوج، وحنا شحال كان خصنا نلقاو؟ كان خصنا نلقاو 3 على جوج. الوغ لقينا عدد اللي كيخالف 3 على جوج، ديريكتومون كنقول الوغ اف ني با كونتينيو en ou plutôt à droite, à gauche plutôt, à gauche de 1. الدالة اف ما اتصلاش على اليسار ديال واحد. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزومبل وتكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا في هذا لا فيديو، لا نوسيون ديال لا كونتينيتي. موعدنا ان شاء الله في فيديو ماجيا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.